طلعيها لطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ المعروف ما هو يجهل ربعي قعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام الملا ربعي هالطلات والنماز ما بهم بخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعام المعتدي ربعي تعد البنية من ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مثب انت الدخيل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق
الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ من تسجل هذه عوايد ربعي ينفع هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفع مثب تدخل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفع مثب تدخل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفع مثب تدخل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفع مثب تدخل يلا عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسب الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعي هالطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ الفهم معروف ما هو يجهل ربعي كعامل معتدي ربعي تعدل من يمين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجل هذه عوايد ربعي ينفع مثب تدخل يلا
الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعك عزبين المدح قدام المال أضعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي تعد البنيتين ربعي لهم في صفحة التاريخ مجد مسجلة هذه عوايد ربعي ينفعه مزبن تدخيل يالله عساني من حزام تاج راسي ما خلا هذا كلام الحق يوم الحق كسيف الصقيل بخرب ربعي كاسبين المدح قدام المال ربعيها لطلات والنماز ما بهم فخير رجالهم دماغ فمعروف ما هو يجهل ربعيك عامل معتدي ربعي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يسعد مسا الجميع بالخير جينا وفا للشيخ علي وربع والله يبيض وجيهه على حسن الاستقبال وكرم الضيافة جيت ومعايا اخويا من عدة قبائل من مملكتنا الحبيبة جو تقديرا لي ولكم وانا معاكم معزب على مقام اقول حياهم الله عندهم حياهم ودي اعرف فيهم نبدا من اليمين اخونا الاستاذ عبد الله الشهري
والاستاذ محمد فيصل البحطاني والاستاذ عبد الغني الماركي والاستاذ مرزوق الحربي والاستاذ منصور الهذلي والاستاذ ساعد وينه؟ الاستاذ ساعد البقيلي واخونا الاستاذ طالب الجحدري الحربي وهذول عيالي فارس وفراس وساري وبالنيابه عنه واقول بلغ الله يجيركم وهذه ما هي غريبه عليكم. وعلى ما قال الشاعر يقول الطيب ما يستغرب من هذا الطيب اللي لهم في منهج الطيب خبره اوسع على نجوات من في التشعيب واضيق على الانذار من خرم الابره وانت وفيت وكفيت ورفاعه الله يبين وجيهكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. باسمي ونيابة عن الشيخ علي وأبناء قبيلة الفاعة نحيي بضيوفنا الكرام في حفل ضم من القبائل ما يبهج الصدر، فمرحبا واهلا بكم وطأتم اهلا وحللتم سهلا. في بداية الحديث لا يطيب الكلام الا بآيات من القرآن الكريم يتلوها على مسامعكم الشيخ سعد بن علي الفاعي فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. كلمة للشيخ علي بن حسين بن عسل الفاعي يلقيها بالنيابة عن محدثكم دخيل الله بن حمدان بن عسل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يطيب لي ويشرفني بأن ألقي أمامكم كلمة الشيخ علي بن حسين بن عسل الفاعي الجهني شيخ شمس قبيلة الفاعة من جهينة. سعادة الأستاذ الشاعر الكبير أحمد بن محمود الجريسي الجهني وصحبه الكرام، أصحاب السعادة ضيوفنا الكرام، أيها الجمع المبارك، أحييكم بتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الأعزاء، بكل حب واحترام نستقبلكم ونفرش بالورود طريقكم ونعطر حبر الكلمات بالمسك والعنبر لتليق بمقامكم. نرحب بكم أجمل ترحيب كل باسمه ونشكركم كل الشكر على تكبد عناء السفر وتحمل مشاق الطريق لزيارتنا وتشريفكم لنا في مجلسنا في ينبع اللحم. نسأل الله الذي جمعنا في هذه الدنيا الفانية أن يجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا
وبركاته. الآن مع قصيدة ترحيبية يلقيها الشاعر خيط حامد الرفاعي، فلا تفضل. يوما سبو حسين مصدرها، هذا شيخ القبيلة شيخنا ما يختلف مبداه، من ثقات الرجال اللي تشرفنا منادرها، عسى عمره طويل وزادها الرحمن من تقواه، مشرف ربعه رفاعه ودايم في محاضرها، وسعدنا اليوم بضيوفه هذا الليل يا محلاه، جمع روس الرجال وكلمة الشاعر يعبرها، تشرفنا في أبو فارس وكل اللي حضر وياه، تشرفنا في أبو فارس وكل اللي حضر وياه، مطاليق الرجال اللي يسر البال محضرها، عزك يا الجريسي وانت شيخ للوفا ممشاه، نعزك يا الجريسي وانت شيخ للوفا ممشاه، وشاعر نفتخر بك والقصايد زان منبرها، كتبت ابيات من شعري وقاف الشعر لو صبناه لحضن الجريسي يمكن الابيات اكسرها. كتبت ابيات من شعري وقاف الشعر لو صبناه يا حضر الجريسي يمكن الابيات اكسرها، ملقب شاعر للمرجله والمرجله مبداه، تبناها فعل وطيب ما هو بس شاعرها، اليوم انك رخيته ما ذخر جهده ولا مسعاه، وهمه هيت تجهينه من اولها لاخرها، ابو فارس مشرفنا ونعم ايقاف ما ننساه، واقول الله يبين وجه ابو فارس وكررها. سيدة الجزر انا اشهد. كفو ابو فارس. والان مع كلمه لاحد ضيوفنا الاستاذ عبد الغني المالكي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة لو ألف كتب ودواوين ما فيكم حقكم يا جهينة. والله مش تملق ولا رياء. بسم الله الرحمن وابدأ العناوين، والحمد لله في الصبح والعشية، مليار في مليون في الفين في اثنين، تنطق ذهب لأهل النفوس الوفية، تنصى جهينة قمة المجد والدين اللي لهم في قلوبنا مقدرية، مندوب على ربع عزازا وغالين، خدمة لهم حبيت أسوق التحية، أرضي جنوبي أرضي جنوبي، وظلنا الشرع والدين في طاعة الحكام وأهل الحمية، واختامها صلوا على خير غالين على نبيا مرسلا للبرية، اللهم صل وسلم على محمد. الحمد لله القائل وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، والصلاة والسلام على إمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد على آله وصحابته الغر الميامين من اقتفى أثره واستن بسنته إلى يوم الدين. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الأمن والأمان، الحمد لله الذي جمعنا تحت راية التوحيد بعد أن كنا شعوبا وقبائل متناحرة يعمها الفوضى في كل مكان، حتى قيض الله سبحانه وتعالى لهذه البلاد المباركة الموحدة المغفور لها الملك عبد العزيز طيب الله ثراه، الذي جمع الشتات وحد الكلمة والصف تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. اليوم مملكتنا الغالية في ظل مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهد الأمين الأمير محمد بن سلمان في أمن وأمان، الأفراح تعم المناطق والتطور يحظى به كل مواطن، لك الحمد يا رب على جميل أفضالك، لك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ها نحن اليوم في ضيافة قبيلة جهينة، جهينة جهينة التاريخ المشرف والحاضر المشرق
جهينا المجد، جهينا العز، جهينا الكرم، جهينا الشجاعة، جهينا الطيب. وكما قال الشاعر: لا من بغيت الطيب ترصى جهينا، ربعا لهم في قمة المجد تمكين، تاريخهم بالعز تشهد سنينا، ماكن رجالا من حرارا ميامين، سعد الضعيف ومن شكا هم دينا، في عزة الجيران والضيف طربين، أهل الشجاعة والجموع الرزينة، عزوة جهينا مرجحين الموازين، أهل الكرم وأهل النفوس الفطينة، وأهل الوفا ربعا عزاز الحشيمين، ينبع ينبع ودار العيص وارض المدينة تفخر بربع المواقف عزيزين، ديارهم ضد المعادي حصينة، ورجالهم وقت الملازين سمحين. نحن سفراء نمثل قبائل هذيل وحرب وقحطان وبني شهر وبني مالك، جميعا شرفنا بالحضور حسب دعوة كريمة من شاعر المرجلة الشيخ أحمد الجراسي أبو فارس، قوة تنشرف وعلم غانم عند الكل والجميع. وعندنا مثل في الجنوب يقول: ضيف الأجواد يعزم، وأي إنسان يجي حلال جهينة يعتبر نفسه ضيف ومضيف، لأن جهينة منبع الكرم والجود والأصالة. والشيخ علي أبو العسل شيخ شمل قبائل رفاعة أحد رجال الدولة ورمز من رموز الوطن، ومثله يزار في محله ويقدر من الجميع. والرجال المقاليد قدموني أنا عبد الغني بن محمد المالكي، ما عليكم زود، قدموني أخدمهم بالكلام، قدموني وهم أكفأ مني وأفصح مني، ولكن السكين تخدم السيف. ومهما أوتيت من أدوات الفصاحة والبلاغة يعجز اللسان وتنكسر الكلمات والأحرف أمام مقامكم الوافي وصفكم الوافي. فشكرا لكم جميعا، وشكرا للشيخ علي بن حسين بن العسل على كرم الضيافة حفاوة الاستقبال وطيب اللقاء. وحقيقة المطاليب كلفوني أقدم لكم عزيمة: يا شيخ علي، أنتم ربعك وقبائلك تشرفونا في محافظة جدة عزيمة محبة وتقدير، ولا نقبل فيها عذر، ويتم التنسيق مع الشيخ أحمد الجريسي. أخيرا أسأل الله الذي جمعنا في هذه الدنيا على حبه وحب طاعته أن يجمعنا في الآخرة في دار الرحمة في الفردوس الأعلى، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. سامحوني أقل في الكلام. الحضور الكريم الآن مع قصيدة لشاعر الحرف والكلمة شاعر جهينة الشاعر أحمد الجريسي، فليتفضل. والله قصيدة أبيات بسيطة، وقد هي تضاءلت من استقبالكم لنا، والله انكم تستاهلون معلقه ما هي قصيده. يقول: البارحه سجيت والعالم مرقود، سجيت في درب فجوجه وساح، طفت الفضل ما لقينا لا حدود، وبحر الشعر سجيت شطه وباح، وجني بنات الفكر مع هاجس يقود قود الذلول، اللي مطبع طباعه نظمت لي عقدا به الدر منضود در سوات البرق يضوي شعاعه، كله لاجل شيخ الرقاب مجد بسنود شيخ على جزله طويل ذراعه. يستاهل حسد، كله لاجل شيخ الرقاب مجد بسنود شيخ على جزله طويل ذراعه. سلام يا شيخ الوفا منبع الجود، سلام يا مقدام قوم الشجاعه،
تحية تلفي كما ريح تنو العود تنصاك وتنصى كل ربعك رفاعة جيتك وفايا لك المجد معبود مع قوة رجال الوفا والمناعة جيتك وفايا لك المجد معبود مع قوة رجال الوفا والمناعة اهديل والملة وقحطان من هود وشهري مع الحرب غدينا جماعة هذه نتائج أمن الأبدار نسعود خلى القبائل تتحد عن قناعة وخلى الوصل بيننا دوم ممدود اللي جعلنا قراب عقب القطاعة جيتك غلايا راعي الطيب والفود لجل الغلايا باني بقلبي قلاعة يا بالعسل تاريخكم دوم مشهود مجد لكم ثابت بروس الرفاعة ربعك رفاعة مزبنا كل الملهود يوم الليالي سوها بكل ساعة يوم الحرايب في رحى البيض والسود ربعك على حوض المنايا سباعة ولو ودي انسلي على الناي في رود اللي زرع حبه بقلبي زراعة ابو فهد اللي على الزايد يزود اللي يسوق الطيب سوق البضاعة يستاهل ابو فهد وانا جريس من الربوع انها عدو ما عليكم زود وانا جريس من الربوع انها عدو مجد لنا محفوظ حفظ الوداع ربعي من ابراهيم قادات وجنون بالعرف والقانون خذنا البراعة ونعمه في كل العرب ما بهمدو كل في بحر المجد فارد شراع واختام صلوا على اللي لنا سعود نبينا المرسول راعي الشفاعة سلام صح لسان شعبنا وضيفنا واخيرا وليس اخرا نتمنى ان نكون قدمنا بعضا مما لدينا تكريما وتقديرا لضيوفنا الكرام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا شيخ علي دقائق بالله معنا هدية بسيطة الله يطول عمرك ولا قدرك وقدر ربعك الله يجزاك خير الله يجزاك خير وانا اطلب من اخوياي يقدمونها بالنيابة عني لك تقديرا لاخوتهم وتقديرا لوفاهم يستاهل يستاهل والله والله انك تستاهل يا شيخ الله يطول عمرك الله يحفظك الله يبارك فيك الله يطول عمرك والله الله يحفظك هديه في راس الله يبارك الله يحييك الله يحييك الله يحييك تفضل الله يحييك